ما تديش لابنك كل حاجة حتى لو معاك فلوسها وتقدر تديها له بمنتهى السهولة. سؤال بيحير ناس كتير ودايما بيسألوه: هو ليه ربنا مش بيديني كل حاجة أنا عايزها مع إن الله عز وجل خزائنه مليانة؟ خدنا بالنا كده من قول الله عز وجل: ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء. الله عز وجل يقدر بكل سهولة إنه سبحانه وتعالى يعطي لكل واحد مسألته، ولكن ينزل بقدر ما يشاء، كل حاجة بقدر وبحكمة. أسلوب من أساليب التربية إنك ما تديش لابنك كل حاجة حتى لو معاك فلوسها وتقدر تديها له بمنتهى السهولة. لازم الابن يكون عنده نوع من المسؤولية ونوع في الترشيد في طلباته واحتياجاته، لأن طول ما أنت بتديله هيحتاج الأكتر ويبص للأكتر ومش هيعرف قيمة الحاجات اللي بياخدها وتكون سبب في هلاكه. لله المثل الأعلى. تخيل كده، كل حاجة بتطلبها من الله عز وجل بتاخدها. رقم واحد، هل في الوقت ده هتتمنى الجنة؟ هننسى إن في جنة أصلا، لأن كل حاجة في الدنيا مجابة. ولو عندنا كل حاجة وكل حاجة بنتمناها ربنا عز وجل بيديها لنا في ساعتها، هنسعى ليه بقى؟ مش هيكون في أي داعي للسعي ولا يكون في عندنا هدف نحققه ولا أي حاجة، لأن كل حاجة بنطلبها مجابة. ولا هيبقى عندنا سعي في الأرض ولا تعمير ولا صلاح للأشياء علشان ناخد الحاجات اللي احنا عايزينها، لأن بالفعل هي موجودة. كل واحد عنده كل حاجة بيتمناها، ولا هيحس بقيمتها ولا هتبقى هي دي سبب سعادته، برضه هيشعر بالتعاسة. تاريخ مليان بقصص ناس كتير كلنا عارفينهم كان عندهم من وجهة نظرنا كل حاجة تمنوها، أنهوا حياتهم بالانتحار. فالمطلوب مننا إن احنا نتقبل ونسلم لإرادة الله عز وجل، يكون عندنا ثقة ويقين إن ربنا سبحانه وتعالى لا يمنع شيء إلا لحكمة.